وعاتك خوسيفينا، توحشت المغرب اختي، والله توحشت البلاد، توحشت ميمتي، توحشت اختي الببوش، توحشت كارينتي، توحشت اختي عا هذيك الجلسة حدا السوق، حاطه حداك واحد الشوايه ديال السردين وبراد ديال اتاي. عرفتي راه واخا ما عرفين تمشي للموزمبيق وتمشي ما عرفت فين الهوليود والمغرب اختي كتبقى بلاصتو. وانا هاد العام في الصيف ما هبطش، بقات اختي بلاصتو قدا قديش. حق الله ما نكذب عليك، راه تشوفيني كنضحك وتشوفيني كنهضر هادي مضروبة فيا تسكتت. ملي كنمشي للمغرب كنجي طاقة جديده، بشره واحدة اخرى، واخا كيجيني اكتئاب ملي كنجي من المغرب، راه تقريبا بحال لي اول مرة جيت. خاصني واحد المدة الزمنية اللي طويلة باش كنولي نتاقلم، ولكن كما كان الحل كتهرسي المشاعر والاحاسيس. انا في المغرب ما عندي حد، عندي عمي وخوتي، عندي اختي وخالتي وحده وخالتي جوج خالاتي، يا ربي عندي واحد جوج خوالي، لا عندي واحد خا كنهضرش معاه. شحال عندي خالتي وحده مسكينه مريضه، هذيك ربي اللي عالم بها، خالتي وحده هذيك بعقلها مزيانه، وعندي ولاد عندي صافي غيبقاو عشان يهز الفيديو ويعيطوا لامي يقولوا لها بنتك اش قالت. ما قلت والو اختي، اش تقوليني هاي عساسه اختي عليا على الفيديوهات صافي. ايوا المهم هادشي اللي كاين اختي، ما مشيتش للبلاد راه بقى بلاصته، راه طالع لي الدم اليوم انا طالع لي الدم. سيري اختي خلي على سيدي ربي نمشي نجيب الخبز ونمشي نتغدى.